السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. هذا أول مقطع لسلسلة الترجمة، وفيها نترجم المقاطع الأردية إلى العربية أو المقاطع العربية إلى الأردية، والغاية من هذه السلسلة تفهيم اللغة الأردية لغير الناطقين بها. فألتمس منكم جميعا إن ما اشتركتم قناتي فاشتركوا واضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. بسم الله الرحمن الرحیم۔ زندگی کا سب سے بڑا سفر، سب سے بڑی منزل، سب سے بڑی اچیومنٹ، سب سے بڑی سکسس اگر تم چاہتے ہو تو اللہ کو اپنی طلب بنا لو، اللہ کو ڈھونڈنے نکلو۔ اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا۔ إن أعجبكم المقطع فاضغطوا على الإعجاب واشتركوا القناة وأفيدوني بآرائكم. هل أعجبكم هذه السلسلة؟ وهل هي مفيدة؟ وهل أسجل المقاطع الطويلة أو ما آراؤكم؟ اكتبوا في التعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.